تحية طيبة. هذا الواد اللي جا من زاوية سيدي حمزة وتيقطع تليشت وتيمشي رافد من روافد وادي زيز وكيمشي نحو سد الحسن الداخل بالرشيدية. سيد ربي عز وجل هو الملاذ، سيد ربي عز وجل هو العزاء. تيعيا ما يزيرها بنادم، تيعيا ما يخنقها بنادم، تينفسها سيد ربي. ولله الحمد، اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد يا ربي بعد الرضا. تلفنا حتى ما لقاو الناس ما يشربوا، وسيد ربي في درعاته فيلات قال ليها كن فيكون، لك الحمد يا سيد ربي. وهذه دعوة الناس اللي عندهم الفيرمات وما عارفين غير يربحوا، راه تعيا ما تجمع الملاير يا أخي، راه في الأخر يا مولانا يا رحمن 20 سنتيم وغياكل باباك الدود. هاد الناس الطماعين، الشفارة ديال الأحزاب السياسية، الشفارة ديال الجمعيات، الشفارة ديال المقاولات، الشفارة ديال المشاريع اللي كينهبوا المال ديال الدولة، اللي كياخذ أي درهم من المال العام ولا من المال ديال غيرو في نهاية المطاف. يا مولانا يا رحمن وغيلوحوا على بابك التراب وجوج حجرات وغتنتهي وستصبح طغمة سائعة للدود. مال دين ما الدنيا غير البارح دزناها، حنا دابا فتنا حنا غادي لها. إلى سقراط لماذا ولدت؟ قال لأموت. اللي ما قدرش يفهم تفاهة الحياة، بنادم عنده الطوموبيلة وعنده الديور وعنده الولاد وعنده باش يعيش وصل 50 عام 60 عام وباقي هارف على الدنيا وبغى يجمعها بالسنان وبالمخاليب. مالك صاحبي، مالك مشى قارون ومشى فرعون، مشاو الديناصورات اللي كيزعزعوا العالم، ما انت كون في نهاية المطاف. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، ما انت كون. أولم يرى الإنسان أن خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. فرعين، الغرور، الشر، الأحقاد، الضغائن، المؤامرات، الدسائس، الصراعات، بحال إلا غنبقاو في الدنيا ألف عام. ورا غير البارح تزدناه واليوم كيطيح الشعر وكيبان الشيب، بعد غدا يا مولانا يا رحمن اليوم فلان، غدا أنا، غدا أنت، وغيهزوك شوية ديال الطعام شوية ديال المرقة، انتهى الكلام. ها سيدي ربي عز وجل فرحناه. هانتوما مصيتوا لينا المياه ديال تحت الارض واستنزفتوا لينا المياه باش تولوا لاباس. اللي دارت قبل مائيه الصنده خدامه، والله العظيم رغم خطاب ديال سيدنا الله يحفظه جلاله الملك، مازال الناس كيحفروا بالليل، وكندوز بالليل كنسمع الصنده باق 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 باق. فين القياد المحترمين؟ فين الباشوات؟ فين رؤساء الدوائر؟ فين اعوان السلطه؟ فين الخلفاء؟ فين الضمير؟ فين المسؤولية؟ فين التوقير ديال الكلام ديال جلالة الملك؟ راه إلا ما بقيناش كنسمعوا خطاب جلالة الملك، ما بقيناش كنسمعوا الخطاب ديال الوالدين، ما بقيناش كنسمعوا الخطاب ديال الفقيه في الجامع، راه هذه سميتها الفوضى. راه دابا حنا اختلطنا، عندنا الأمور ولات عندنا الحالات. الله يهدينا ويدينا في الضوء كما قالوا الناس زمان، تيقولوا الله يكمل السربيس على خير، وتيقولوا الله يدينا في الضوء. اللي جا كيدبر على الارض، كيحفر الاثقاب المائيه، كيمص الماء باش يعي باش يربح باش يدير لولادو. وراه في نهايه المطاف انت فتي 60 عام ومازال فيك الطمع ديال الدنيا، وعيش الماء. ما اي نهار زدتي في حياتك خصك تحمد الله، في كل ما فتي سمعت حمد الله. النعمه ديال سيدي ربي في درعاته فيلا، شكون كيظن انه شهر تسعود غيبدا بهكا؟ اننا كيقدم لنا غدا ونتشانا كل ريحته لي وعبان. هان مولانا عز وجل، شوف تبارك الله، شوف تبارك الله، شوف تبارك الله. راه ما عندنا فيرما، ما عندنا مترو، تنشريو الزيت البلديه، كنشريو الدجاج، كنشريو البيض، كنشريو الزبده، ما عندنا والو. عندنا الحب لهاد البلاد والحب لهاد الوطن. الله يبعد علينا الفتن والصراعات الخاويه والحروب الخاويه. شوف النعمه سيد ربي. الا طرحتي السؤال دابا علميا، شحال من قطره ديال الشتا غادي تجمع باش تعطي هاد الواد؟ والله ما تقدر تحللها علميا ولو بالرياضيات ديال دانتي ولا ديال ما قبل الميلاد. شوف سيدي ربي، ها تمنظروا معايا شي شويه، تمنظروا معايا في هذا الخير ديال سيدي ربي، في هذا الكرم. راه المياه ملي كيشفت لنا سيدي ربي الشتا، راه بحال الا كيبوش كيقبلنا على الجبين. واخ شوف الحليم الجميل الرائع، ايا عرين نغمة يدير مولانا. من حسن حظنا ان سيدي ربي عز وجل كاين، ولله الحمد، ولله الحمد. فين ما كتبغي تضيق علينا كيفوجها سيدي ربي، ماشي غير في هادي. فين ما جا شي مشكل كيضيق سيضيق سيضيق تيحلو سيدي ربي. ايا عرينغ، ايا عرينغ، ايا عرينغ، ايا عرينغ. شوف الاخوان، راه اللي بغى سيدي ربي
يعيش ما يظلم حد، ما يدي ديال حد، ما يسيء لحد. كنشوف الناس الصراعات الاحقاد، نشوف تصاحبوا مع الله وما عمركم غتندموا. راه اللي ما متصاحب مع الله ومن اللي خلق لا قول الحلاج، يقول مولانا الحلاج، اللي ما قدرش يوصل بالايمان ديالو لدرجه الذوبان في عشق الملكوت، في عشق الله عز وجل، راه بنادم ما يدير لك والو. راه يعيا ما يملك الملايير ولا السلطه ولا الجاه ولا النفوذ، راه في الليل كيحل جوج رجلين في المرحاض، والصباح كيجي الجوع، شوسه وحده في الدرسه كيبدا يتقلب بالالام، وفي نهايه المطاف يديروا ليه ليكوش. يا مولانا يا رحمن، كاين على البابك بنادم، روحوا على ام الطين، الصدقه بالليل تقبل الله العمل وغينساوك. مشات بيت النعاس، مشى لا فايونس، مشى لا موزايك، مشى الوي في، مشات لا كونيكسيون، مشات الطوموبيل، بقى شنو درتي؟ شحال من يتيم عاونتي، شحال من يتيم عاونتي، وبنادم ديال امه ما بغاش يشبع، والطمع في بنادم النار. ها اللي كيسرق بالجمعية، ها اللي كيسرق بالحزب، ها اللي كيسرق في الجماعة، ها اللي كيسرق في البرلمان، ها اللي كيسرق في واو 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 واو. والنصارى لا يؤمنون بالله كما نؤمن، لا لا ليس لديهم رسول كما رسولنا، لا يؤمنون بالآخرة، لا يؤمنون بكذا، وما يغديو درهم د الحرام. حنا بنادم يصلي ويصوم ويهضر على الأمازيغية وتموزغا ويهضر على اليسارية وعلى الدين وعلى الطقوس، وغير تبان له درهم يديرها في الجيب ويقلب عليه. هاد الخير تبارك الله في زاوية سيدي حمزة، رافد من روافدي وادي جيج. هاد الخير تبارك الله راه غادي للبراج ديال الرشيدية، يلقاو الناس ما يشربوا، ويلقاو الناس ديال سفيلات الريش باش يسقيو الفتات ديالهم. ايت خوجمان، ايت كراندو، ايت وليل، ايت عمار، زراحل، حتى التزم مرت، هادشي كله غادي الحمد لله غيلقى ما يشرب. وهذا تقريبا راه اربع سوايع هو هكا، وغادي يستمر ان شاء الله حتى اللي راه غادي تعتق البراج. ولله الحمد، ولله الحمد، ولله الحمد. سيروا انتم جمعوا الملايح، حنا ما بغينا والو، بغينا الكفاف والعفاف والغنى عن الناس، حتى الليق حتى يدي الناس يدي ربي ان شاء الله بالسلامه، ونودعوا عند ربكم تختصمون. ويل امك اللي داير الظلم في الدنيا، سيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. صحاب المؤامرات والدسائس وجلسات الشر، صحابناه بالمال العام وصحاب الاختلاس والتزوير، واللي بغى يدير لاباس بالمال العام وبالفلوس ديال اليتامى، راه في نهايه المطاف غيجي لك ملك الموت وغتحس. بنادم ما قدرش يفهم تفاهات الحياه. ها هو الجمال، ها هو الجمال، ها هو الجمال. شوف الجمال، شوف الجمال ديال سيدي ربي، شوفوا هاد الانف ديال هاد الوادي، شوفوا هاد تيقوجين، هاد الجمال، هاد الحسن، هاد البهاء ديال هاد الوادي. شوفوا الماء تبارك الله، اجمل ما خلق الله في الارض هو الماء، امان. شوفوا الماء تبارك الله، شوفوا الماء، شوفوا الماء كيف يمشي متواضعا، شامخا، هادئا، مرنا، نائما، غير متكبر، غير متعجرف. شوفوا تبارك الله، شوفوا شوفوا الماء راه صوره من صور الله عز وجل. شوفوا الجمال، شوفوا البهاء، شوفوا الله عز وجل عندما يحس بتنهدات عباده. راه ماشي بالمنطق ديال التخونيج ولا الدنو، حنا مؤمنين، حنا مسلمين، حنا مؤمنين، خلينا من الطقوس ومن المرجعيات العقديه والايديولوجيه. سيدي ربي عز وجل الخير المطلق، الجمال المطلق، الحب المطلق. شوفوا البهاء، شوفوا البهاء. هو الذي يرسل الرياح، هو الذي يرسل الرياح فتثير سحابا، ها هو، فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا، ها هو. شوفوا تبارك الله، انا ما غنخويش هاد البلاصه، غنبقى هنا حتى يظلم الحال، غنغني ونقرا القران ونبكي ونفرح ونهضر مع سيدي ربي وندير شويه ديال المونولوج وندير قليل من الحمق كما تيقول الحلاج، من التواصل الرباني، من ندي حد الظلام ونمشي. شوفوا الجمال، شوفوا الجمال، شوفوا البهاء، شوف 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 شوفوا هذا اللون، هذا اللون القهوي المغري، هذا قهوه حليب. شوف تبارك الله الاخوان،